بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الأفاضل، نستكمل ما بدأنا به فيما يتعلق بالمدخل إلى علم مقاصد الشريعة. كنا قد انتهينا من الأمر الأول في المدخل، وهو الجانب التاريخي. نتبين في هذا الدرس الجانب المعرفي، أو يسمى أحيانا بالجانب الفلسفي الإبستمولوجي، وهو مبادئ هذا العلم. ويذكر العلماء أن كل علم له 10 مبادئ لا بد من ضبطها لتصور العلم والدخول فيه. كنا قبل ذلك ذكرنا أن في القضية الأخيرة التي انتهينا إليها، وهي مسألة أن علم مقاصد الشريعة كان موجودا ومبثوثا من قبل، فإن نصوص الكتاب والسنة تقرره، وأيضا أقوال الصحابة والتابعين، وهو موجود أيضا في كلام الأئمة المتبوعين. ربما يسمى أو يذكر أحيانا بلفظ آخر، بتعبير آخر غير كلمة المقاصد. فإذا رأينا مثلا اجتهادات الصحابة أو الأمثلة على اجتهادات الصحابة، فهذا يعني مما يذكر في مقاصد الشريعة. أيضا أمثلة على تطبيقات ونماذج على استعمال الصحابة للقياس، وأيضا لباب الاستصلاح والمصالح المرسلة، هذا أيضا مما يذكر ويعد من قبيل مقاصد الشريعة. نلاحظ أن ما يذكره المعاصرون الآن، وربما يتزيد به البعض ويأتي بأمثلة لمقاصد الشريعة من الكتاب والسنة أو من كلام الصحابة والتابعين والأئمة، في الحقيقة ما هي إلا أمثلة لقضية الاجتهاد وقضية القياس والمصالح المرسلة ونحو ذلك. هي لا تخرج عن هذا. الناحية المعرفية والمبادئ التي نريد أن نذكرها الآن، وهي الدراسة الإبستمولوجية أو الفلسفية، يمكن أن نبدأ بتعريف ووضع حد جامع لعلم مقاصد الشريعة. نحن لا نريد أن نعرف كلمة المقاصد. كلمة المقاصد، مقاصد الشريعة بهذا التركيب، نحن لا نريد أن نعرفها، إنما نريد أن نعرف ماذا؟ علم مقاصد الشريعة. فينبغي أن نفرق بين الأمرين، بين مقاصد الشريعة وبين علم مقاصد الشريعة. كما يقال في علم أصول الفقه شيء اسمه علم أصول الفقه، وهو العلم المعروف الذي يعرف بأنه هو معرفة دلائل الفقه إجمالا وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد. بينما أصول الفقه هي أدلته، لأن أصول جمع أصل، والأصل من معانيه ومعناه المقصود هنا، المعنى الاصطلاحي له هنا هو الدليل. فأصول الفقه هي أدلته. هنا نفس الكلام نقوله، نطبق نفس القضية، نقول مقاصد الشريعة بهذا التركيب الإضافي. مقاصد الشريعة، أضيفت المقاصد إلى الشريعة، والمقاصد جمع مقصد، والمقصد له معنى لغوي ومعنى اصطلاحي، أو له أكثر من معنى في الاصطلاح. المقاصد تأتي في المقصد في اللغة
من قصد الشيء يقصده يعني إذا توجه إليه وأراده وعزم عليه وأمه، فالقصد هو التوجه والإرادة والأم. هذا هو المعنى اللغوي للمقاصد. أما المعنى الاصطلاحي فالمقاصد تأتي بمعاني. لعلي أذكر لكم قاعدة فقهية تذكركم بأحد المعاني: الأمور بمقاصدها. ما المراد بالمقاصد هنا؟ النيات. نعم، لكل امرئ ما نوى. إذن مقصد الإنسان هو نيته. إذن المقاصد تأتي في الاصطلاح بمعنى النيات، وهذا المعنى غير مراد هنا. حينما نقول مقاصد الشريعة ليس المراد مقاصد الشريعة يعني بمعنى النيات، نعم، إنما المقاصد تأتي بمعنى آخر، وهو ما يذكر في القاعدة الفقهية الأخرى. القاعدة الأولى التي ذكرناها لكم هي الأمور بمقاصدها، والمقاصد هنا بمعنى النيات. القاعدة الأخرى قاعدة ماذا؟ للوسائل أحكام المقاصد. للوسائل أحكام المقاصد. المقاصد هنا ما معناها؟ الغايات والمآلات. فالوسائل لها حكم ما تؤول إليه، فالوسيلة إلى المباح مباحة، والوسيلة إلى الحرام محرمة، والوسيلة إلى الواجب إذا كان الواجب لا يتم إلا بها فهي واجبة، والوسيلة إلى المستحب مستحبة. فالوسائل تأخذ حكم المقاصد. ما المراد بالمقاصد هنا؟ الغايات والمصالح. إذن هذا هو المعنى الثاني الاصطلاحي للمقاصد. إذا قلنا مقاصد الشريعة هي مصالح الشريعة أو المصالح والمعاني والحكم التي تأتي بها الشريعة، نعم، يعني معنى مقبول وسائر. وأيضا حتى لو أخذنا المعنى الأول الذي هو بمعنى النيات، فقلنا مقاصد الشريعة أو مقاصد الشارع هي نياته أو مراده، فهذا المعنى صحيح أيضا. يعني ما أراده الشارع وقصد وأراد تحقيقه، كما قال سبحانه. مثلا نأخذ مثالا قرآنيا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم في بعض أعمال الحج: إنما شرع رمي الجمار، الطواف ورمي الجمار لإقامة ذكر الله. فهذا هو المقصد، يعني المصلحة. هنا المقصد بمعنى المصلحة والمعنى المراد. هذا فيما يتعلق بمقاصد الشريعة، ونحن نريد تعريف ماذا؟ علم مقاصد الشريعة. إذن مقاصد الشريعة، قبل أن نبدأ بالعلم، مقاصد الشريعة هي المصالح التي اعتبرها الشارع. مقاصد الشريعة هي المصالح الشرعية. ولذلك لو أنك نقبت وفتشت في كتب أهل العلم قبل الشاطبي وبعده، يعني قبل هذا العصر، سواء قبل الشاطبي أو بعده، فإن مرادهم بمقاصد الشريعة أو مقصود الشارع أو هذا ما قصده الشارع أو الشارع يقصد إلى كذا، معناه ما أراده الشارع أو المصالح التي أرادها الشارع. فالمقاصد بمعنى المصالح. مقاصد الشريعة هي بمعنى المصالح التي اعتبرها الشارع. إذن المقاصد الشرعية هي المصالح الشرعية. ويمكن أن نعرف علم مقاصد الشريعة بعبارة وجمل متقاربة. نقول: علم مقاصد الشريعة هو معرفة المصالح المعتبرة في التشريع.
هذا أول أمر، معرفة المصالح المعتبرة في التشريع ووجوه استثمارها، هذا الأمر الثاني، ودرء ما يضادها. أول قضية معرفة، تمييز، ضبط، أن نضبط وأن نميز وأن نتعرف تعرفا بينا على ماذا؟ على ما يعتبر ويعد في مسمى الشريعة مصلحة معتبرة. إذن ما هي المصالح التي يعتبرها الشارع في أحكامه في الأمر والنهي؟ لابد أن نتعرف على هذه المصالح، نتعرف عليها إجمالا وتفصيلا، نتعرف عليها من الناحية الكلية ومن الناحية الجزئية في سائر التشريعات، في باب العقائد وفي باب المسائل الفقهية، في العبادات، في المعاملات، في الجنايات، في العقوبات، في الأمور العامة والخاصة. إذن هذه هي القضية الأولى في مقاصد الشريعة. ما هي القضية الأولى؟ هي معرفة المصالح المعتبرة في التشريع. القضية الثانية هي وجوه استثمارها. لابد أن نستثمر ونستفيد ونفعل هذه المقاصد وهذه المصالح تفعيلا صحيحا في خدمة هذا الدين وفق مقصود الشارع ومراده. ولا يكفي استثمارها، بل لا بد من مواجهة الغزو والإخلال بهذه المقاصد ودرء ما يضاد هذه المقاصد. إذن معرفة المصالح المعتبرة في التشريع ووجوه استثمارها ودرء ما يضادها. المصالح، معرفة المصالح المعتبرة في التشريع، هذه هي الجملة الأولى، وهذا يشمل قلنا الحكم والمعاني العامة والخاصة. ثم الأمر الثاني وهو وجوه الاستثمار، وجوه استثمار مقاصد الشريعة. الأمر الثالث ما هو؟ مدافعة ومقاومة الإخلال بهذه المقاصد، مقاومة ومدافعة ما يخل بهذه المقاصد ويقدح فيها. نأتي لكل واحد من هذه الأمور ونفصل فيه شيئا من التفصيل، لأن هذا أيها الإخوة يعين على تصور مسائل هذا العلم وفوائد هذا العلم. أول قضية قلنا ما هي؟ معرفة المصالح، والمراد بالمصالح الحكم والمعاني العامة والخاصة التي اعتبرها الشارع في تشريعاته. ووجدنا نحن أول مصلحة وأقوى مصلحة وأعلى وأرقى مصلحة في الشريعة، وجدنا أنها لا بد أن تربط بمقصد الخلق، مقصود الله سبحانه وتعالى ومراد الله من خلق هذه الخليقة، من خلق السماوات والأرض، من خلق الإنس والجن. وهذه المصلحة وهذا المقصد إنما هو ماذا؟ عبادة الله سبحانه. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وهذا هو حق الله على العباد. حينما سأل معاذ رضي الله عنه، سأل النبي عليه الصلاة والسلام ما حق الله على العباد؟ قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. هنا جاء التعبير بالعبودية، حق الله على العباد، على عباده، قال أن يعبدوه. وهذا هو الذي من أجله خلق الله الأرض والسماء وخلق آدم وأرسل الرسل وأنزل الكتب، من أجل هذا الأمر. ما هو؟ عبوديته سبحانه، توحيد الله وإفراده بالعبادة والخضوع والاستسلام والطاعة. هذا المقصد الذي هو مقصد الخلق ينبغي أن يتوافق تماما وينطبق انطباقا تاما على مقصد الشرع. إذن لماذا أنزل الله هذه الشريعة؟ لماذا أنزل القرآن؟ ولماذا بعث النبي عليه الصلاة والسلام محمدا؟ لماذا أرسله بهذه الرسالة وبهذه التشريعات وأمر ونهي، صلاة وصيام وحج وزكاة وأركان الإسلام وأركان الإيمان؟ لماذا كل هذه الشريعة؟ لتحقيق مقصد الخلق. إذن العبودية التي هي مقصد الخلق
هي المقصد الأعلى للشريعة. هذه ينبغي أن تكون القضية واضحة جدا. هذه نسميها بقضية الإيمان. الإيمان الذي هو العبودية، الإيمان بالله والعبودية، حق الله على العباد، التوحيد، هذا هو الأمر الأول. الأمر الثاني كل الأمور هذه ليست متباينة مختلفة، هي ولكن مجرد ماذا؟ المسألة إيش؟ إجمال وتفصيل. الأمر الثاني أو النوع الثاني أو المقصد الثاني الآخر اللي هو حفظ الأمور الخمسة أو الكليات الخمس التي هي حفظ الدين وحفظ النفس وحفظ العقل وحفظ النسل وحفظ المال. هذه التي تسمى بالكليات الخمس التي ما جاءت ملة من الملل إلا بمراعاتها وحفظها وهي متفق عليها. هذه الكليات الخمس لو تأملناها كلها تدور وترجع إلى حفظ الدين الذي هو الإيمان بالله، الذي هو العبودية وتوحيد الله. كيف هذا؟ هي في الحقيقة نحن نريد أن نخفف منها الخمس هذه، نريد أن نخفف منها بعض الشيء. هي خمس ونخفف منها في مجال للتخفيف. العقل أيها الإخوة، حفظ النفس وحفظ العقل. العقل في الحقيقة لو تأملنا العقل هو ما هو إلا عضو موجود في النفس، في الإنسان. يعني النفس الإنسانية تتصف بالعقل الذي هو الفهم الذي يقابله الجنون وزوال العقل. إذن العقل ما هو إلا صفة يتصف بها الإنسان، فهو إذن راجع إلى حفظ النفس. إذا أردنا أن نحفظ الإنسان ونحافظ على الإنسان وعلى هذه النفس الإنسانية، نحفظ أيضا كما أننا نحفظ في هذا الإنسان أعضاءه الحسية، يعني نحفظ عليه يده ورجله ونحفظ عليه صحته، نحفظ أيضا عليه عقله. فالعقل ما هو إلا عضو من الأعضاء أو حاسة من الحواس أو جزء من أجزاء مركبات هذا الإنسان. إذن الآن تخلصنا من العقل وأدخلناه في حفظ النفس. بقي حفظ النسل أو النسب، أو بعضهم يعبر بالبضع وبعضهم يعبر عنه بالعرض. يعني عموما كلها تجتمع في قضية الفرد والجماعة. يعني إذا أردنا أن نحفظ النفس الإنسانية بصفة عامة، هذا هو النسل، حفظ النسل، يعني بقاء الذرية الذي هو حفظ التناسل، بحيث ما ينقطع الناس، ما تنقطع الذرية. وأما هذا بالنظر إلى الجماعة وبالنظر إلى بقاء عنصر الإنسان يسمى بحفظ النسل. أما النفس الواحدة فلان المعين هذا يسمى بحفظ النفس ولا يسمى بحفظ النسل. يعني لو حكم على إنسان بالقتل قصاصا أو إن إنسان اعتدى على إنسان، نقول هذا جنى على النفس، فهذه جناية على النفس والنفس الواحدة الفرد. لكن الجماعة بصورة يعني متتابعة ومتوالية، هذا هو حفظ النفس. إذن حفظ النفس هو في الحقيقة يعود إلى حفظ النفس، لأن حفظ النفس نوعان: حفظ النفس الواحدة وحفظ بقائها واستمرارها، فكله يدخل في حفظ النفس. إذا رجعت المقاصد والكليات إلى كم؟ إلى ثلاث. ما هي؟ حفظ الدين، حفظ النفس، وحفظ المال. سبحان الله، يعني ذكر هذا بعض العلماء. أنا وجدت كلاما للإمام الغزالي في كتابه إحياء علوم الدين ما يقرر ذلك بشكل واضح صريح. يعني لو كان يتسع الوقت، ما أدري والله، أخشى أنه ما يتسع الوقت لنا، نقرأ عليه يعني شيئا من كلام الإمام الغزالي في هذا. أيوة، ممتاز ما شاء الله. يقول وما قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يقول هذا هو المقصود الأقصى ببعثة الأنبياء. يقول والمتعلق من الدنيا بالآخرة شيئان: النفوس والأموال. عندنا حفظ الدين الذي هو العبودية وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، والمتعلق من الدنيا الأمور الدنيوية النفوس والأموال. الناس كلهم يبحثون عن حفظ نفوسهم وأرواحهم
ولا لا؟ وأموالهم. يقول فهذه 3 مراتب: الدين يعني والنفس والمال. يقول فحفظ المعرفة على القلوب الذي هو الإيمان، والحياة على الأبدان، والأموال على الأشخاص ضروري في مقصود الشرائع كلها، وهذه 3 أمور لا يتصور أن تتخلف فيها الملل، فلا يجوز أن يبعث الله نبيا يريد ببعثته إصلاح الخلق في دينهم ودنياهم ثم يأمرهم بما يمنعهم عن معرفته ومعرفة رسله، أو يأمرهم بإهلاك النفوس وإهلاك الأموال. إذن الشرائع شرعت لماذا؟ لكي تحفظ الأديان، يحفظ الدين. طيب الدين هذا أيها الإخوة، هل يتصور وجود الدين أيها الإخوة بدون إنسان يحمله ويعتنقه ويقوم بهذا الدين؟ هل يتصور؟ لا يمكن. إذن الدين لا يتصور أن يحفظ إلا بنفس، إلا بحفظ النفس. إذن صار حفظ النفس تابعا لحفظ الدين، بل حفظ الدين تابع لحفظ النفس المؤمنة. النفس المؤمنة، لأن النفس المؤمنة هي التي تحمل الدين وتحفظه. هل يمكن أيها الإخوة أن نحفظ الإنسان ونحافظ على الإنسان والنفس بدون مال؟ المال المراد به الطعام والشراب واللباس والسكن والمراكب هذه وأمور كل ما يحفظ الإنسان ويحتاجه الإنسان لكي يعيش. المال ضروري لحفظ النفس، والنفس ضرورية لحفظ الدين. الدين لا يقوم إلا على نفوس تحفظ وأموال تحفظ. إذن نقول هذه الأمور 3: الدين والنفس والمال، 3 أمور سأذكر لكم فيها عبارة جامعة، عبارة علمية دقيقة جامعة مانعة، وهي دقيقة وعميقة لا بد أن تحفظ وتفهم. متلازمة لا تفترق، متفقة لا تختلف. هذه الأمور 3: الدين والنفس والمال متلازمة لا تفترق، متفقة لا تختلف. ما معنى متلازمة لا تفترق؟ لأنه يلزم من حفظ الدين أن تحفظ النفس التي تحمل هذا الدين، والنفس إذا حفظتها لا بد أن تحفظ لها مالا تقوم به. الدين يقوم على نفوس وعلى أموال. بما يحفظ الدين إذن؟ يحفظ بحفظ النفوس وحفظ الأموال. بما تحفظ النفوس؟ بحفظ المال، وأيضا بحفظ الدين، لأن النفس بدون دين بهيمة، إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل. النفوس أيها الإخوة بدون دين لا قيمة لها، كالبهائم، شهوات وأمور مادية بحتة. المال أيها الإخوة بدون نفس، إذا كان هذا المال لا يحفظ النفس هل في فائدة؟ ماذا الإنسان حينما يشعر بالخطر والمرض والضرر ماذا يفعل؟ أول ما يضحي به ماذا؟ يضحي بالمال، يجعل المال يخدمه، يشتري بالمال راحته، ويعالج ويتداوى ويتعالج بالمال، ولا لا؟ ويحفظ عرضه بالمال، ويأخذ، وكل المال خادم تبع. إذن المال أيها الإخوة متفق عليه بين العقلاء أنه خادم للنفس. إذن المال اتركوه على جنب، هذا المال. إذن بقي عندنا نفس ودين، والنفس اتفقنا على أنها بدون دين لا شيء. بهيمة، بل أضل من البهيمة، لأن البهيمة تحقق المقصود من خلقها، وهو الانتفاع بجلدها ولحمها وركوبها ومنفعتها. ولكن هذا الإنسان الكافر الذي لم يعرف ربه ولم يحقق المقصود من خلقه وهو العبودية لله، لم يحقق المقصود من خلقه، فهو أضل من الأنعام، لأنه لم يتحقق الغرض منه. مثل ما لو اشتريت قلما ولم تنتفع به، لا يكتب، ما يصلح، أو جهاز جوال لكنه لا يعمل، ما يتصل، ما يمكن، ما يستفاد منه، ما يصلح هذا. إذن الإنسان إذا لم يكن مؤمنا فهو لم يحقق المقصود من وجوده وخلقه. إذا رجعت هذه الأمور والكليات الخمس كلها إلى
كلي واحد، وهو حفظ الدين الذي هو ماذا؟ الإيمان الذي هو الأول الذي سبقنا أن ذكرناه. نعود إلى ماذا؟ الأمر الذي بعده، وهو قلنا أول مقصد ما هو المقصد الأول؟ العبودية. والمقصد الثاني أو النوع الثاني من المصالح ما هو؟ الكليات الخمس، وهي تعود إلى ثلاث بل إلى واحد الذي هو الدين. إذن العبودية أو الكليات الخمس كله سواء، كلها ليس هناك بينها تعارض. هناك قاعدة كبرى في التشريع أيها الإخوة، هي أكبر قاعدة من قواعد الشرع، من قواعد الفقه الإسلامي، وهي قاعدة أن هذه الشريعة يقولون مبنية على جلب المصالح ودرء المفاسد. أعظم مصلحة تجلب هي الإيمان بالله، أو لنقول يا إخوة في الدنيا هي الإيمان بالله، وفي الآخرة هي الجنة. وأعظم مصلحة وأعظم مفسدة تدرى وتدفع في الدنيا هي الشرك والكفر بالله، وفي الآخرة هي ماذا؟ النجاة من النار، من جهنم. إذن أعظم مفسدة على الإطلاق هي النار، وأعظم مصلحة على الإطلاق هي الجنة. ولذلك لما نكمل الحديث، لما سأل معاذا النبي صلى الله عليه وسلم السؤال الثاني: وما حق العباد على الله؟ قال: هو هذا، أن يحقق لهم مصالحهم ويدرأ عنهم المفاسد، أن يجلب لهم ما يصلح حالهم في الدنيا وفي الآخرة، وأن يعطيهم ما أيضا يدرأ عنهم المفاسد في الدنيا وفي الآخرة. وهو قوله عليه الصلاة والسلام ماذا؟ ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قال: أفلا أبشر الناس؟ قال: لا، فيتكل. ثم إنه أخبر معاذ رضي الله عنه بهذا الحديث فيما بعد قبل موته خشية ماذا؟ خشية التأثم. نعم. إذن العبودية إن قلنا رأس مقصد الخلق ومقصد التشريع هو نفسه مقصد الخلق وهو العبودية، أو نقول الكليات الخمس، حفظ الضروريات الخمس أو الكليات الخمس، ماشي. أو نقول قاعدة التشريع الكبرى، وهي أن هذه الشريعة مبنية على جلب المصالح ودرء المفاسد. ما هي المصالح؟ ما هي المفاسد؟ المصالح هي الخمسة: حفظ الدين والنفس، والمفاسد هي إضاعة الدين، إضاعة النفس، إضاعة المال، وهكذا. هي في النهاية المآل والمحصل واحد. هذه نسميها بماذا؟ هذا نوع من المصالح. هناك المصالح المعتبرة في التشريع. هناك نوع آخر من المصالح، وهي مصالح نسميها بالمصالح الخاصة أو الجزئية. ضربت لكم أنا بعض الأمثلة، قلت لكم من المصالح والمقاصد المعتبرة في الصيام حصول إيش؟ التقوى. من المقاصد في الحج وفي أعمال الحج تعظيم ذكر الله سبحانه وتعالى. وإلا إيش فائدة رمي الجمار؟ إنسان يرمي الجمار، يأخذ حصاه ويرميها في مكان معين، هذا أمر تعبدي، في هذا الأمر تعظيم لأمر الله وتعظيم للآمر وهو الله سبحانه وتعالى. ولذلك شعار الحج من أوله إلى آخره: لبيك اللهم لبيك. لبيك يعني استجابة لك، تلبية للنداء. والنداء من الذي رفعه؟ هو نداء من الله، رفعه إبراهيم أول ما بنى البيت، وبلغه لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إذن نقول هنا تأتينا المقاصد الخاصة. هناك مقاصد خاصة للصيام، مقاصد خاصة بالحج، مقاصد خاصة بالوضوء، مقاصد خاصة للصلاة، للمعاملات، تحريم لحم الخنزير، تحريم الزنا، تحريم الغش. مقاصد في قضية المرأة، لماذا تعتد؟ لماذا للذكر مثل حظ الأنثيين؟ هناك مقاصد يعني بعضها قد يكون خاصا، بعضها يكون عاما. في مقاصد عامة في باب العبادات، وفي مقاصد في المعاملات المالية، ومقاصد في فقه الأسرة، ومقاصد في باب السياسة الشرعية، ومقاصد في باب التعامل مع الناس، هناك مقاصد في باب الجنايات والعقوبات، وهناك مقاصد في العقيدة والاعتقاد. هناك مقاصد أخص من ذلك، يعني مقاصد
في الطهارة، مقاصد في تحريم لحم الخنزير، تحريم اللواط، تحريم الزنا، تحريم نكاح الأقارب، تحريم الجمع بين المرأة وأختها. فالمقاصد قد تكون خاصة وقد تكون عامة. هذا كله يدخل في ماذا؟ فيما يسمى بحكم التشريع، محاسن الدين. هذا باب عظيم من أبواب مقاصد الشريعة. إذن نقول الوجه الأول أو القضية الأولى في تعريف المقاصد معرفة المصالح الشرعية، أو نقول المصالح المعتبرة في التشريع. قلنا أول شيء العبودية، واثنين الكليات الخمس، ثلاثة ماذا؟ قاعدة جلب المصالح ودرء المفاسد. بعد ذلك تأتي قضية ماذا؟ حكم التشريع ومحاسن الدين، الحكم والمعاني ماذا؟ العامة والخاصة. وهذه يعني تختلف عموما وخصوصا، يعني من باب إلى مسألة وهكذا. نعم. هناك شيء يلحق بذلك، وهو ما يعرف بقواعد الشريعة العامة وخصائص التشريع. قواعد الشريعة العامة اعتبار الأعراف والعادات، اللي هي القاعدة الفقهية المعروفة: العادة محكمة. اشتراط القدرة والاستطاعة في التكليف، لا تكليف إلا بقدرة. التدرج. هذه قواعد أيضا يعني مهمة تلحق بما سبق. انتهينا من القسم الأول والجملة الأولى. ما هي الجملة الثانية في التعريف؟ ووجوه استثمارها. نعم. تدرون كيف يعني وجوه الاستثمار؟ يعني باختصار يا إخوة، ما مضى يسمى بالجانب النظري والتنظيري لمقاصد الشريعة أو للمصالح المعتبرة في الشرع. وجوه استثمارها هذا هو الجانب إيش؟ التطبيقي العملي لها. كيف نفعل هذه المقاصد والمصالح في واقعنا وفي حياتنا؟ كيف ذلك؟ هو هذا. ما وجوه كيف نستثمرها؟ نعم. هذا أيها الإخوة خاض فيه المعاصرون، وحصل فيه حقيقة لبس وتلبيس كبير جدا. يعني مما ذكره المعاصرون، وهذا من وجوه استثمار المقاصد، أنهم يقولون أن المقاصد، وأنتم يمكن تذكرون تعرفون هذا جيدا وربما كلنا نردده، أنها يستعان بالمقاصد في الحكم على الوقائع المستجدة، في فهم النصوص وتفسيرها. أن المقاصد تعين على الترجيح بين الأدلة. سؤال: هل المقاصد دليل شرعي؟ هل هي دليل تبعي أيضا؟ هل ذكر العلماء الأصول مقاصد الشريعة؟ انظر في الأدلة ما ذكروه أبدا. بعض الأصوليين أوصل الأدلة المختلف فيها إلى أكثر من 20 دليلا، يسميها بالأدلة التبعية، ولم يذكر منها مقاصد الشريعة. هذه أيها الأخوة من مخرجات العصر، من ولائد المحدثين. فنحن نقول بكلام علمي أيها الإخوة: مقاصد الشريعة إما أن تكون دليلا أو قرينة، كتعبير علمي أصولي. إذا كانت دليلا فلا يوجد عندنا دليل اسمه مقاصد الشريعة، لكن ربما حتى نتساهل أو حتى نكون نتفهم لمراد ومساق كلام الآخرين، نقول مرادهم بالدليل هو الاستصلاح. مقاصد الشريعة، الاستدلال بمقاصد الشريعة هو عينه دليل المصالح المرسلة. ما في بأس، كلام جميل جدا. إذا طبق على مقاصد الشريعة وعلى الاستدلال بالمصالح، على الاستدلال بمقاصد الشريعة كدليل شرعي معتبر، طبق عليه ضوابط وشروط الاستدلال بالمصالح المرسلة، لأنه هو نفسه. أو قد يكون هو الاستحسان، قد يكون. إذن نقول جعل مقاصد الشريعة دليلا مستقلا هو يدور بين الاستصلاح والاستحسان، ولا بد في كلا الحالين أن يخضع لشروط هذين الدليلين. أرجو أن يكون الكلام واضحا.
ننتقل الآن إلى الشق الثاني، وهو أن تكون مقاصد الشريعة ليست دليلا مستقلا، بل تكون ماذا؟ قرينة يفهم بها النص، قرينة يوجه بها الاستدلال. إذا كانت قرينة توضح الاستدلال بالقياس، أو توضح الاستدلال بنص القرآن أو نص الحديث، أو الاستدلال بقول أحد الصحابة، أو الاستدلال أحيانا بالعرف، فإذا هنا نلاحظ أن مقاصد الشريعة الحقيقة ما هو إلا سياق أو قرائن تحتف بالدليل أو بوجه الاستدلال، ليست شيئا جديدا ولا شيئا زائدا. إذا كانت مقاصد الشريعة دليلا فهي تدور بين الاستصلاح والاستحسان، وإذا لم تكن دليلا بل كانت قرينة تفسر النص ويحصل بها الترجيح، فهي نوع من أنواع المرجحات، دليل من أدلة الترجيح، أو قرينة أو سياقا تعين على فهم النص. وهذا أمر ليس يعني بغريب، أمر معروف مألوف عند أهل العلم، لكن كونه يسمى الآن في هذا العصر بمقاصد الشريعة، وكان في كتب أهل العلم عند الأصوليين والفقهاء يسمى بدلالة السياق، أو باستدلال بالقرائن، أو بنوع من أنواع الدلالات، دلالة مثلا يقولون دلالة الإشارة، أو دليل التلازم، فلا بأس، هذا نوع من أنواع القرائن. والقرائن أيها الإخوة باب واسع يضبط بلغة العرب وبأصول الاستدلال، ليس منفتحا. أهم شيء يا إخوة عندنا، أهم قضية ومربط القضية في المقاصد عملية الضبط والإحكام، ما نترك ونجعل قضية مقاصد الشريعة قضية سائبة مهملة حتى لا ينفتح الباب لمن هب ودب. إذن نقول استثمار مقاصد الشريعة إما أن يكون بجعلها أدلة على العين والرأس من جهة الاستصلاح والاستحسان، أو بجعلها قرائن ونوع من أنواع الدلالات. وعلى كل حال لا بد من خضوع هذه الدلالة والقرائن للضوابط المعتبرة في لغة العرب كما حرر ذلك الأصوليون. يدخل في هذا الباب في وجوه الاستثمار أنواع جديدة من الفقه لم تكن موجودة من قبل. يبقى على الآن حوالي كم؟ 20 دقيقة؟ 20 دقيقة، نعم. طيب بس قبل 3 دقائق أو كذا عشان نتوقف أعطونا، نبهوني أو كذا، جزاكم الله خيرا. هناك أمور وجدت في هذا العصر وهي كلها من تطبيقات واستثمار وتفعيل لمقاصد الشريعة، أنواع جديدة من الفقه، فقه الموازنات، فقه الأولويات، فقه الضرورات، فقه المآلات، فقه التنزيل أو يسمونه فقه التطبيق. كل هذه الأنواع من الفقه كلها في الحقيقة فذلكة، أو نقول ميادين متسعة لاستثمار مقاصد الشريعة. وقلنا استثمار مقاصد الشريعة له وجهان لا ثالث لهما، ما هما؟ إما أن يكون دليلا أو قرينة، والسلام على من اتبع الهدى. هذا كونه قرينة أو كونه دليلا أو قرينة يدخل هذا في ميادين واسعة، سمه فقه الموازنات، فقه الأولويات، فقه المآلات. لا طاقة لنا بجمع مصطلحات المعاصرين وتوسعاتهم وإطلاقاتهم ومراداتهم، ولا نستطيع أن نحجر ذلك، ولا أهم ما عندنا هو أن نضبط ونحكم هذا الباب. ننتقل بعد ذلك إلى الجزئية الثالثة والأخيرة، وهي درء ما يضادها، وهي 4 أمور. 4 أمور تضاد مقاصد الشريعة وتقدح في مصالح الشريعة، في المصالح الشرعية. الأمر الأول باب البدع، وهذا هو السر
الذي جعل الإمام الشاطبي يؤلف كتابا آخر بعد الموافقات. الشاطبي ألف الاعتصام بعد الموافقات يقينا، لأنه يشير في الاعتصام إلى الموافقات، ويظهر أنه لم يتم الاعتصام، بقيت فيه بقية كما يقال. وبعض يعني المعاصرين يقول إنه أتمه، أن الاعتصام اكتمل، والله أعلم. على كل حال الذي يعنينا أن البدعة منافية ومناقضة لمقاصد الشريعة، لأن هذا يتعبد ويتقرب إلى الله بما لم يشرعه الله. أليس هذا مضاد لمقصود الشريعة؟ ما هو مقصود الشريعة؟ العبودية، أن نتقرب إلى الله بما شرعه الله لا بما لم يشرعه. إذن هذه مضادة واضحة. هذا هو الأمر الأول. وهنا أيضا ألف شيخ الإسلام ابن تيمية كتابه العظيم اقتضاء الصراط المستقيم، وبين أن التشبه بالكافرين منافاة كاملة للشريعة ولمقصود الشريعة. كيف يا إخوة في كل صلاة يا إخوة ما تلاحظون أن هناك سر ولا بد منه؟ لماذا أمرنا الله في الصلاة التي نؤديها 5 مرات في اليوم وهي 17 ركعة ويجب أن نقرأ في كل ركعة بالفاتحة؟ إذن الفاتحة فيها سر. ما هي آيات الفاتحة؟ ما معانيها؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تحذير واضح من التشبه بالكافرين من اليهود والنصارى، وأن نسلك سبيل المؤمنين الناجين من الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم من الصحابة والتابعين وأئمة الإسلام. واضح، نحن نطالب بذلك ونلقن ذلك يوميا، سبحان الله، ولا نعي ذلك. إذن هذا هو الأمر الأول، البدع. وقلنا من أعظم البدع أو أخفاها، وهو الذي حقيقة لم ينبه إليه الشاطبي، التشبه بالكافرين. وفي هذا العصر التشبه له صور خفية وصور ظاهرة، ويأتون يخلطون لك باب العبادات والعادات، يقول هذا من العادات لا تشبه فيه، وهذا لا يدخل تحت التشبه، والتشبه هو ما اختص به وما عرف من جهتهم وكذا. نحتاج إلى دراسة التشبه وضوابط التشبه وما هو من البدعة وما هو ليس من البدعة في هذا الباب. الأمر الثاني الذي يحصل فيه مناهضة ومصادمة مقصود الشارع، وهو السبب الذي من أجله ألف الإمام الشاطبي كتاب الموافقات، وأيضا الطاهر بن عاشور، وهو قضية الخلاف. الخلاف آفة يا إخوة، والله الآن أيها الإخوة الخلاف الفقهي يستغله أعداء الدين استغلالا عجيبا في هدم الدين، ويعرضون الخلاف هذا على أنه ماذا؟ تضاد، وأنه تنفير من هذا. أو أحيانا يعرضون الخلاف الفقهي، الأقوال في المذاهب يعني، على أنه اختر ما شئت، خذ ما يناسبك يا أخي، هي مسارات، خذ هذا الطريق أو هذا الطريق. ليست المسألة بهذه الصورة. إن كنت أهلا للاجتهاد فعليك أن تجتهد، تأخذ أقوى الأدلة وأحسنها وأرجحها، وهذا متعين على المجتهد. وإن كنت مقلدا لست من أهل الاجتهاد فيتعين عليك أن تسأل من هو من أهل العلم، ويتعين عليك أن تلتزم بقوله. لا مجال لاتباع الهوى في باب الاجتهاد وفي باب التقليد. إذن باب الخلاف الفقهي هذا، أو الخلاف عموما فقهيا كان أو عقائديا، هو يضاد مضادة مقاصد الشريعة. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر ذلك، قال ستفترق أمتي إلى 73 فرقة. وهذا هو ما الذي يا إخوة أوقع الأمة في التخلف الذي نحن نعيش فيه هذه الأيام؟ ما هو الاختلاف والتفرق والتنازع. هذا باب ألا يحذر هذا مقصود الشريعة؟ ضاع الإيمان وضاعت عبودية الله وضاع التوحيد مع التنازع والافتراق. الصحابة اختلفوا ورد بعضهم على بعض ولم يتنازعوا ولم يفترقوا، تجمعهم أخوة الإيمان. إذن فقه الخلاف هذا الباب الثاني. الخلاف يذوب ويقدح في مقاصد الشريعة مثل البدع. الثالث النيات، نيتك أنت أيها المكلف. النية، تصحيح النية هذا مهم جدا. مشكلة تكون النية في وادي، بعض الناس نيته أحيانا في طلب العلم، أو نيته في التصدق، بل أحيانا نيته في الصلاة وحضور الصلاة نية غير صحيحة، ليست هي النية الشرعية المطلوبة. ألا يضاد هذا مقصود الشريعة من العبودية وتعظيم الله وتوحيد الله والإيمان بالله؟
الذي هو قد يكون باب الرياء أو باب الشرك أو النفاق أو شيء من هذا. إذن ماذا نقول؟ مقاصد المكلفين، مقاصد المكلفين هذه قد تضاد ويحصل منها مضادة لمقصود الشارع، والمطلوب أن تكون مقاصد المكلفين موافقة لمقصود الشارع. ماذا يقصد؟ ماذا يريد الله مني في أداء الزكاة، في البيع؟ ماذا يريد مني في النكاح؟ أفعل ما أمر به الشارع وأقصد ما قصده الشارع. يقول الموافقة تكون في جانبين، في الفعل، في صورة الفعل، الصورة الحسية الظاهرة، وفي المقصود من الفعل. مثلا من طاف بالبيت 7 أشواط، هذا وافق الصورة، طاف، لكن كانت نيته أنه يبحث عن شخص فقده أو جوال أو شيء ضاع عليه، ما حصل المقصود، ما يمكن، ما يصلح، ما حصل فيه إيمان ولا عبودية ولا تقرب هذا الفعل. إذا لابد من أن يطابق، نقول إذا مقصود المكلف النية يعني أن يوافق مقصود الشارع، مقصود الشارع يوافق مقصود الخلق. 3 مقاصد متدرجة، 3 دوائر. الأمر الرابع والأخير الذي نختم به، والكلام طويل والله، وهو هذا الذي الغزو الفكري المعاصر. الغزو المعاصر يا إخوة، نحن نعيش حربا حقيقية، ليست هي الحرب بحمل السلاح، لا، بل هذه الحرب أحيانا تكون أشد من حمل السلاح. نعم، الحرب الفكرية. عندنا حرب شعواء ليست هينة، يقوم بها من هم؟ الذين ذكرت لكم، أصحاب القرون، تعرفونهم، يقوم بها أصحاب أهل الصليب. هؤلاء أعداؤهم مستديم ومؤبد أبدي. نعم. واليهود جناح، أو نقول اليهود هم عظام الرقبة عند هؤلاء. اليهود هم عظام الرقبة للروم ولأهل الصليب. وحصل اندماج، تعرفون في مرحلة تاريخية معينة حصل اندماج بين اليهودية وبين النصرانية، وصارت يعني صار تيار واحد. أنا لا أريد أن أخوض في هذه الأمور، إنما أن نقول الحرب هذه يقودها أهل الصليب، وتبناها من يلبس لباس المسلمين ويتكلم بألسنتهم. مشكلة كبيرة يا شيخ. من أعظم هذه الوسائل أو من صورها فقط، لأن بعد الصلاة نخصص هذا في الغزو، قضية الغزو هذا كأنكم تحبون الكلام في الغزو وكذا. نعم. حرب المصطلحات، والله عبث كبير في المصطلحات. المصطلحات الآن كانوا يقالوا في البداية، ما يقولون الإسلام، يقولون الإرهاب، يسمونه بالإرهاب مثلا. الإرهاب، في إرهاب فعلا صحيح، في إرهاب بمعنى يعني أنه انحراف وضلال وفساد وإفساد، لكن أحيانا أنه يطلق الإرهاب، أحيانا يراد به الإسلام الصحيح. ويقسمون الإسلام إلى إسلام معتدل وإسلام متشدد وإرهاب وإسلام عصري، بل في إسلام أمريكي. حرب المصطلحات تقوم بها وسائل الإعلام يا إخوة. وعندنا أشياء أخرى. المهم الغزو الفكري هذا نقف عنده، أظن الوقت قارب. بارك الله فيكم أيها الإخوة، وشكر الله لكم. كم بقي على الأذان؟ طيب إذا فيه بس سؤال أو سؤالين كذا بسرعة. نعم. رأيك في قضية وجود دليل يخالف القياس؟ هذه يسأل الأخ يقول ما هو الرأي والموقف من هل يوجد شيء أو هل يوجد ما يخالف القياس؟ يعني هذه المسألة في الحقيقة يحتاج إلى شيء من تحرير المصطلح فيها. ما معنى القياس هنا، وما هو الدليل الذي يخالف القياس؟ يعني ينبغي أن نستحضر هذه المعاني. والعلماء إذا قالوا يخالف القياس مقصودهم أنه يوافق الدليل العام، وإن كان الدليل الخاص يعني لا يوافقه، هذا مرادهم في هذا. فالأمر سهل، يعني الأمر سهل في هذا. بالنسبة لشيخ نعم. بالنسبة للكتب 5 سنين إيه؟ ذكرت أنها أقدم. إنها إيش؟ أنها أقدم، يعني ما صنف أمهات الرسائل الجامعية وأقدمها. نعم، لا تقول لي عيدها. لكن هل في نفس الوقت أجود؟ يعني أيوة.
والله مسألة الحكم على الدراسات أنا ذكرت شيء من هذا في أثناء الكلام، وأشدت بعملين باثنين منهما لعلك تذكره، وذكرت ما يتميز به كل منهما، فهذه أفضل الموجود، هذا أفضل الموجود. نعم. بالنسبة للشيخ بين العرف والعادة نعم. تجد الفقهاء مناهضة المسلمين. العرف والعادة هذا يحتاج إلى أننا ندرس. يسأل الأخ عن العرف والعادة، يقول الفقهاء عززوا هذه القاعدة وأثبتوها وقرروها وسطروها، وبينما المصلحون الآن أو هذا تجد أنهم يحذرون من الأخذ بالأعراف والعادات التي تخالف الشريعة. هذا هو الجمع بينهما. العرف والعادة يتحاكم إليه ويرجع إليه بشروط فيما لا يوجد فيه نص، فيما لا يعارض الشرع. أما إذا كان هناك أمر شرعي فلا. يعني مثلا وجود المهر في النكاح والولي والشهود هذا أمر شرعي لابد منه، لكن كم هذا المهر، ما مقداره، وجود التراضي والقبول والإيجاب في البيع والشراء والشروط في البيع وصحة الشرط، هذا أمر لا غبار عليه واضح. لكن كون هذه الثلاجة التي اشتريتها من المحل هو ينقلها لك وداخلة في العقد أو أنت تنقلها، هذا حسب العرف. إيش العرف؟ في بعض البلاد عندهم بعض التجار عندهم العرف أن التوصيل على صاحب المحل، وبعضهم لا، التوصيل على المشتري حسب العرف، وتركيب غرف النوم وكذا. بعض المحلات التجارية ما أريد أن أسميها، أنت الذي تشتري القطعة، وأنت الذي تحملها في المحل، وأنت الذي تنقلها، وأنت الذي تركبها، وهو ما له شغل، ليس له شأن في هذا، والناس سبحان الله يتوافدون إليه. ها هو دخل أن يسأل الأخ عن ضوابط الحاجيات والتحسينيات. نحن ما تكلمنا، ما ذكرت الآن، ذكرت الحاجيات والتحسينيات ما ذكرناها، مرت على لساني، ابتعدنا نحن عنها حتى ما نخوض في قضايا تفصيلية، لأن الوقت يعني قد يضيق، يوم واحد وساعتين 3 ساعات ما تكفي لهذا. بارك الله فيكم، نتوقف ونكمل بعد الصلاة إن شاء الله.